بونجور. اليوم حابة أقدم لكم أطيب وصفة معمول بطريقة كتير سهلة وطيبة. تابعوني للآخر حتى تتعرفوا على طريقة تحضيرها، وما تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة on afternoon with Violette. Thank you. لحتى أعمل المعمول أنا هون حضرت كيلو سميدة خشنة رقم 3، وكمان حضرت كبيتين ونص طحينة فرخة سيمولينا رقم 1، كمان محضرة نص ملعقة صغيرة خميرة البيرة، ونص كباية سكر لحطها بقلب العجينة. كمان هون حضرت زبدة وسمنة. هلا فيكن تعملوها سمنة على الحل وفيكن تعملوها زبدة على الحل، بس أنا بحب نكهة السمنة بالمعمول. حضرت الزبدة 454 جرام زائد 50 جرام سمنة، لأنه لكل كيلو سميدة خشن بده 400 جرام زبدة أو سمنة لينجح معنا المعمول. كمان هون عندي أنا مزهر ومورد، بدي استعمل نص كباية مزهر ونص كباية ماء الورد. هلأ لحشوة المعمول أنا هون حضرت كباية ونص فستق حلبي، وحضرت كباية جوز عين الجمل. هلأ إذا عزت جوز أكتر برجع بزيد، لأنه حابة أعمل المعمول أكتر شي بالتمر. هون حضرت كيلو تمر، أنا بحب الحشوة تكون كتيرة بقلب العجينة. وهون كمان بدي سكر مشان الجوز ومشان فستق الحلبي، وهون عندي سكر البودرة الناعم مشان رشه على وجه الجوز، معمول الجوز ومعمول فستق الحلبي، بس اخبزه وخلص. كمان بحاجة لمزهر ومورد لحط بقلب الحشوة. أنا هون حضرت قوالب اللي بدي أعمل فيها المعمول. أنا عندي قالبين للتمر، كل واحد بنقشة شكل بموديل شكل، بدي أعمل بالاثنين. وعندي القالب للفستق الحلبي، دايما الفستق الحلبي القالب بيبقى مطاول، هيدا شكل الفستق الحلبي، وهيدا القالب مشان الجوز. وهلأ لازم دوب السمنة والزبدة. ما بحطهم على نار قوية لأنه ما بدي الزبدة كتير يسخن أو يبلش بالغليان، بس بدي دوبه. بضلني حرك قالب الزبدة. هلا أنا هون رح أقطع الزبدة لسهل بعملية الذوبان قبل ما يبلش يغلي، لأن ما بدي الزبدة يكون عم تغلي. وهلأ لما صار عندي الزبدة صار دايب أكتر من نص القالب، بطفي النار تحت الزبدة وبتركها مثل ما شايفين هيك، وهي بتدوب لوحدها، وبرجع بحطها فوق السميدة. وهلا من بعد ما دابت عندي الزبدة والسمنة وصارت فاترة فتور مش سخنة، رح بلش بعمل المعمول. هون رح احط السميدة الخشنة، ورح احط السميدة سميدة الفرخة، وحط السكر. وهلا فوق السميدة رح فرغ الزبدة مع السمنة، بتأكد اني فرغتهم كلهم مظبوط. وهلا لازم بلش بفرك السميدة بالزبدة. انا هون مثل ما لاحظتوا مقللة كمية الزبدة، لانه بحب يكون بالمعمول قليل الزبدة شوي. هو اصلا لكل كيلو سميدة بده 400 جرام زبدة او سمنة. المعمول ما بيسوى نعجنه عجن لانه بيقسى. في شغله بدي لكم اياها، انه انتم عم تفركوا السميده بالزبده تنتبهوا ما يكبتل معكم السميده، يعني يعمل مثل طبيط صغيره ويحجر. لازم دائما تفركوه تتاكدوا انه عم يدري دري.
وهلا بس خلصت نقع السميدة بالزبدة، لازم غطيلن وجهن لحتى ما ينطلوا غبرة. اقل شي نقعن ساعتين، وفينا ننقعن لحد 12 ساعة، بس اقل شي ساعتين وبرجع لكم. وهلا من بعد 4 ساعات رجعت لكم لنظبط الحشوة سوا. انا هون قطعت التمر قطع شقف صغار، وحطيت ملعقتين كبار كريسكو لحتى هلا دخلهم سوا على الميكروويف 40 ثانية. هلا رجعت لكم من بعد ما سخنت التمر بالميكروويف، اخذوا معي 60 ثانية، حطيتهم 40 ثانية ضلوا قاسيين، رجعت زدتهم لل 60 ثانية وهلا لينوا. بدي اعملهم مع بعضهم كلهم سوا بالشوكة. بدي زيدهم ملعقة كبيرة ماء الزهر وملعقة كبيرة ماء الورد. بدي احط لهم كمان للنكهة 3/4 الملعقة الصغيرة قرفة ناعمة، ما كترت حتى ما تيجي النكهة كتير قوية. هلا لحلوة ايدي بشوية زيت واعجن التمر. رح زيدهم بعد ملعقة كبيرة ما ورد لحتى يرخوا شوي معي. هلا من بعد ما خلصت عجن التمر بلت ايدي بنقطة زيت وبعملهم كريات. وهلا خلصت من تشكيل التمر لكريات، بخليهم على جنب وبشتغل بالفستق الحلبي. هلا انا هون الفستق الحلبي نعمتهم بالمدقة، دقيتهم دق لانه الكمية مش كتيرة. انتو فيكن اذا بدكن بتحبوا تفرموهن بالسكينة او تستعملوا آلة الكهرباء اللي بتفرم الاكل. هلا هيدي كباية ونص فستق حلبي، رح احط لهم ملعقتين كبار سكر عادي، ورح احط لهم ملعقة كبيرة ماء الورد وبحركهم. رح احط فوق منهم زيدهم ملعقة كبيرة كمان ماء الزهر. بحركهم على مهلة حتى يدوب السكر فيهم واقدر اعملهم شكل عجينة، لان هولي كمان بدي اعملهم لكريات بشكل طابة. الفستق الحلبي عندي بيتحمل بعد ملعقة كبيرة سكر عادي. وهلا من بعد ما خلصت بجبل الفستق الحلبي بلت ايدي كمان بنقطة زيت، بحط زيت على ايدي وبعمل الفستق حلبي على شكل كريات هيك.
هلا خلصت من تظبيط الفستق الحلبي، بدي بلش بالجوز. نفس الشي نفس الطريقة، بدي احط سكر، لحط لهم ملعقتين كبار، هحط بعد شوي، لحط ملعقة كبيرة ماء الزهر وملعقة كبيرة ماء الورد. وبخلطهم ببعضهم. هلا حركتهم، حسيت بعد بيتحملوا هالكمية السكر الموجودة، قلت بحطهم، يعني اخذوا ملعقتين كبار ونص سكر. هلا كمان بحط نقطة زيت على ايدي، بفرك ايدي بالزيت وبعملهم شكل طبيط كمان. هون كمان خلصت من تظبيط الجوز، ولحطهم على جنب لنبلش نعجن العجينة. وهلا صار وقت نعجن عجينة المعمول. هون عندي قسية عجينة المعمول، لأنه بعد ما حطيت لها المزهر والموارد، وهيدي شي طبيعي. في شغله بدي اقول اياها، يلي عم يسال ليش ما كترت طحين الفرخه، لانه بحب انا المعمول يكون بفتفت لما بناكل قرص المعمول. اذا بدي كتر سميد الفرخه، كل ما زدت سميد الفرخه يعني طحين الفرخه بيقسى قرص المعمول، بصير يشد اكثر. انا بدي اياه يكون بفتفت قرص المعمول. هلا هون عندي خميره البيره، رح فرغها فوق المعمول، ورح زيد فوق منهم نص كباية ماء الزهر ونص كباية ماء الورد، وبفركهم كلهم مع بعضهم. مثل ما بتعرفوا انه عجينة المعمول ما بيسوى نعجنها، بنفركها وبنقلبها على بعضها. الكمية اللي حطيتها على عجينة المعمول طلعت على القد. هلا كيف بقفر انا منيحة؟ بس اعمل بعجينة المعمول هيك بشكل طابع على ايدي، وما فتت ولا شي، بقدر اشتغل فيها. هلا حنبلش شغل بالمعمول. لحتى بلش شكل المعمول، القالب عندي اول شي لازم غطيه بالزيت، امسحه بالزيت. انا عندي هون محرمه، فيكم تستعملوا شقفه مطبخ سيرفيات، بتلتوها بنقطه زيت نباتي وبتمسحوا فيها القوالب حتى العجينه ما تلزق بالقالب. هلا حضرت هول الثلاثه، وهيدي الصينيه اللي بدي اخبز فيها المعمول، وهيدي الخشبه اللي بفرم عليها الخضره لحتى نيزل عليها قرص المعمول. بحط عليها شقفه او منشفه هي لحتى ما تعطي صوت قوي لما بدي اشبك قرص المعمول. هلا رح نبلش. شلت قطعه صغيره من عجينه المعمول، بعملها شوي بايدي هيك لتلين، برجع بعملها هيك بايدي،
بحط بقلبها وحدية التمر. إذا حسيتها كبيرة بشيل منها شقفة، ضبها على بعضها هيك. بحطها على القالب، بكبسها. شلت قطعة تانية بعملها شوي بإيدي، بخليها تلين، برجع بعملها هيك، خليها تكون كلها على فرد سماكة. برجع بحط لها شقفة تمر. إذا حسيت التمر كبيرة بشيل منها شقفة مثلا. هلا هون منيح حجمها. هلا بسكرها على بعضها هيك. هيدا قالب التمر، بحطها هيك، بكبسها. بدي اكبسها منيح لتاخد الشكل. برجع بكبسها هون بقى هيك، بحطها هون. دايما العجينة لازم تتغطى يما بسرفيات يما بنايلون، احلى ما تنشف. جرب سكرهم على بعضهم دغري. حتى بالقالب اذا حسيت انه العجينة عم تلزق بالقالب برجع بدهنه بالزيت النباتي. هلا هون انا خلصت من تشكيل راس التمر. بدي بلش بالفستق الحلبي. القوالب المعمول فيكم تشتروهم من المحلات اللبنانية. اذا حسيت على الفستق الحلبي كتار بالعجينة في شيل منها. هون طلع عندي القرص شوي كبير بس ما بأثر، رح اعمله صغر هوديكي. حسيتهم شوي صغير كتار بشيل منه. هلا هون انا بلشت اعمل بالجوز. وهلا خلصت من تشكيل راس المعمول. بدي ادخلهم بالفرن على درجة حرارة
375 فهرنهايت على الرف الوسط. وهلا خلصت من خبز المعمول بالفرن. كل صينية أخذت وقت 15 دقيقة، والتمر رجعت درت النار من فوق لحتى حمرتهم شوي. هلا نطرت المعمول لحتى صاروا فاترين، يعني بردوا شوي لأقدر احط فوق منهم السكر الناعم. بس تبعولي الجوز وتبعولي الفستق الحلبي. هلا اللي بحب يدب منهم بالفريزر، اذا ما قدرتوا اكلتوهم بظرف وقت قصير، فيكم تدبوهم بالفريزر، ما بيصير لهم شيء، على 3 اشهر بيبقوا بالفريزر. وهلا خلصت من تحضير المعمول. بتمنى تكونوا حبيتوا هالوصفه، جربوها كتير طيبه. وانا كمان هون كسرت قرص معمول بتمر لاشعكم الحشوه كيفيه، وكمان هيدا المعمول بالجوز كمان قصيته، وكمان الفستق الحلبي. هيدي الحشوة. بتمنى يكون نال اعجابكم هالفيديو. باي باي.